ايه حبيبي. صوتك مضوي، شكلك مبسوط. أول مرة بحس بهيك حالة، شي غريب. شو شكلك عشقان؟ ايه بابا، كيف عرفت؟ لما الابن بيعشق الأب بيعرف. चाहूं मैं.